An Egyptian expert has spoken highly of the China proposed Belt and Road Initiative, saying it's a very important initiative for humanity. This year marks the 10th anniversary of the BRI, which has attracted more than 3/4 of the world's countries and 32 international organizations. هي مبادرة غاية في الأهمية للبشرية والإنسانية، مبادرة تنموية، مبادرة اقتصادية تصب في صالح الجميع، وفي ال10 سنوات كان لها تأثيرا إيجابيا. لنرى في ال10 سنوات كم دولة انضمت، وهي دول كثيرة للغاية من كل العالم. الناس تتأكد من أن المبادرة في مصلحتها ولذلك تنطلق. المبادرة التي ستنقل إفريقيا والعالم العربي وآسيا إلى آفاق عريضة من التنمية، إلى آفاق كبيرة وواسعة من التقدم والرفاهية للشعوب والرفاهية للدول. بالتأكيد سيكون لمبادرة الحزام والطريق باع كبير في تغيير شكل العالم، في تغيير النظام العالمي الجديد. الآن مبادرة الحزام والطريق سترسخ هذا المفهوم، أن يكون هناك عالما جديدا بعيدا عن الصراعات وبعيدا عن وحدية القطب وبعيدا عن الهيمنة أو السيطرة. ضروري أن يكون هناك نظام عالمي جديد، اقتصادي ومالي جديد أكثر عدلا، والصين تتبنى هذا المفهوم، ومبادرة الحزام والطريق هي آلية تحقيق هذا المفهوم العادل للتجارة والاقتصاد والاستثمار والتعاون الدولي العادل. الهدف الحقيقي للمبادرة أن تكون هناك مجموعة كبيرة من الدول تمثل قارات العالم كلها تريد أن تعمل معا للعيش المشترك، للاقتصاد والرفاهية المشتركة، للخير المشترك، للمكسب المشترك. هذا هو الهدف الأسمى.